السلام عليكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآل محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. صلوا على الحبيب المصطفى عليه ألف صلاة وسلام. نقول لكم اليوم جيتكم بوصفة لا كونفيتور معجون تاع مربى البخسيس. كاين يقولوا كرموس بخسيس، لي كابيل يقولوا بخسيسن. دونك راكو تعرفوه. شوفوا هذا تاع هاد الخطره، تاع هاد الشهر هذايا تاع سبتمبر. دايوغ سبحان الله مع جاي شتو جاي خضر بالحموريه. دابيتود انا لا كونفيتور ديال البخسيس عباكم كيفاش تجيني ديجا بعد نوري لكم. تجيني صفاره ترونسبارونت تاع الصيف اللي يجي في جويي اوت. هذا جاني بالحموريه سبحان الله. انا جو مسوي دي سي سور بارابور الحبه كيفاش عامله. ماشي مورفه ندير هذا، سي ما ميغ اللي مورفه ديرو. دايوغ توحشتها بزاف وكان هي راهي هنا دوكا. دابيتود هي ديرو لنا وتخلينا العلا تاع كامل صديق الشتا باش ندوزو به كامل الشتا ديالنا. معليش انا اليوم انا درتو ان شاء الله ونخبيه لها. تبادلنا الادوار. دونك حبيت نقول لكم شوفوا شحال تسحقوا في الرطل تاع بخسيسن تاع بخسيس. تسحقوا نورمالمون كونتيتي تاع السكر كيف حنا لا حنا ماما ما ديروش هكذا. دير لا مواتي زعما بور 500 دير 250. vous pouvez aller jusqu'à 350 grammes. donc pour 500 grammes de figue, vous pouvez mettre entre 250 et 350 grammes de sucre. Vous le laissez macérer toute la nuit. Je dis bien toute la nuit jusqu'à ce que le sucre fonde complètement. Il forme un sirop. Et là, vous allez le mettre à petit feu. Regardez, à feu très très doux. Vous allez le laisser, c'est-à-dire cuire, sans trop remuer avec la cuillère, sinon vous allez abîmer tous les fruits. Donc, on va le laisser. Donc, c'est une confiture de figue. J'avais oublié de vous dire. Et là, dès que vous voyez que le sirop commence à devenir épais, donc il s'épaissit, là, vous allez attendre que vos fruits, c'est-à-dire absorbe un peu de sirop, et vous allez éteindre le feu et votre confiture est prête. Donc vous n'aurez qu'à stériliser vos bocaux et mettre la confiture dedans. donc نقول لكم شوفوا خلوه بون، خلوه بالسكر ديالو. احنا ما نديروش تاع السيرو. هي كاين غوسات اخرى يديروا السيرو يبلونجيو، احنا ما نديروش هذيك. حنا يطيب فيه ماء ويجي بزاف بنين ودقيقل ويحمر الوجه. تحطوه مع مسمن ولا كيجوكم ضياف ولا تشربوا به قهوه. هذه هي. دونك نقول لكم ديروا فيه 500 غرام تاع بخسيس وانتم ضعفوا المقادير. ديروا 500 غرام تاع السكر. هذه هي الوصفه الاصليه. حنا لا حنا نقصوا السكر نديروا 350 ولا 250 غرام على حسب الذوق تاعكم. المهم ما ديروش كيف نفس الكميه باش ما يجيكمش بزاف مسكر وحلو بزاف. نقول لكم خلوه ليله كامله، سوا ديروه الصباح بكري وتخلوه لليل طيبوه، ولا العشيه. دو بريفيرونس طيبوه الصباح باسكو باش تشوفوا لا كولور. سوا ديروه كيما حنديروه حنا مع العشيه ولا في الليل، والصباح بكري كي نوضوا نطيبوه. يكون السكر هذاك لازم يكون داب كامل وعطاكم ان سيرو. خير ملي يطيبوا السيرو ماشي ديالو وترموا هذوك الفاكهه لداخل. نو حنا يطيب في ماء في السيرو ديالو يجي بزاف بنين، والفاكهه تقعد هكذا حبه تقعد على حالها ما يصرى لها والو. دونك خلو وديروا له اون ترونش تاع سيترون. شوفوا السيترون هذا يلعب دور كونسيرفاتور. دونك هو حافظ، دور الحافظ، ويحافظنا على المعجون ديالنا. او ميم طون يخرج لنا كاع النكهات تاع البخسيس. ونقول لكم هذا تاع دوكا تاع سبتمبر يجي عنده بنا سبحان الله مخالفه كامل على البخسيس تاع الصيف. دونك ولا درتو في الصيف معجون تاع بخسيس زيدوا ديروا هدايا، سا سغا با الميم غو. يكونوا عندكم بليزيور بوكو في الفريجيدير. شوفوا الحبه كيفاش تقعد خضراء سبحان الله. قلت لكم برك ما فهمتش انا السيرو ديالها جاني احمر. حنا دابا يجي صفر ماك. نوري لكم اللي درتو لا دانيير فوا تاع الصيف اللي درتو في جويي اوت. جاني الصفر تاع الشجره تاع بون. هذا ماشي ما نكذبش عليكم، هذا ماشي تاع الشجره تاع دار خويا تاع دارنا. هذا تاع صاجر شريته. هذا تاع شريناه تاع السوق. كوم انا ما شفتو حلو بزاف ما قدرتش ناكلو كامل، قلت ولا غير نديرو معجون هكذا يبقى لنا. دونك جربوا الوصفه ما راكوش رايحين تندموا. يجي بزاف بنين. نتوما غير تشوفوه عقد فريمون تبدا ديروا بيديكم يبدا يتلاصق السيرو. تعرفوا بلي الحبه ثاني تدخلها طياب وما تقعدوش تخلطوا فيه. انا وريت لكم برك باش تشوفوا لاصوص. وديروه على نار هاديه فريمون هاديه. نقول لكم دوك تشوفوه في صحن تقديم. شهيتكم في الجنه. الى الملتقى. وصفه ثاني خفيفه وظريفه وبنينه. دونك هاو المعجون ديالنا في طبق التقديم. حطوهم دون دي كوب هكذا ولا كيما حبيتو، ولا حطيتوهم في فوارات ولا كانوا صاجر بزاف اشخاص. دونك نقول لكم شهيتكم في الجنه. جربوه ماكوش رايحين تندموا. يجي بزاف بنين هايل. Donc voici ma confiture de figue. Elle est prête à être dégustée. Il est vraiment bon, surtout quand il est frais. Donc essayez-le, vous allez pas regretter. La recette est très facile. Je vous dis à très bientôt. N'oubliez pas de liker, de partager, un maximum de
partage. Merci à vous. Au revoir. Donc, on comme salam alaikum.